إذا كانت على مستوى الشخصي، يعني حياتي الخاصة، فهي وفاة أو استشهاد عمي. وعلى مستوى الرياضة أكيد يعني الخروج من كأس الخليج. حسيت بمسؤولية علي على عاتقي، ردنا نفرح الناس والشعب العراقي، لكن الحمد لله وشكرا.